الليلة هنتكلم في حلقة جديدة عن ال OSI Model اللي هو ال Open System Interconnection. طيب ال OSI Model ده هو ستاندر للأجهزة اللي بتشتغل في الشبكات. اتعمل الستاندر ده عشان كل الأجهزة وكل البرامج الموجودة في الشبكة تقدر تتواصل مع بعض، هو عبارة عن وسيط بتاع تفاهم بين الأجهزة، كأنما اللي هي لغة واحدة تتحدث بها الأجهزة والبرامج مع بعض. قبل ال OSI موديل كانت كل شركة عندها الأجهزة بتاعتها بتقدر تتواصل مع بعض، لكن الأجهزة بتاعت الشركة نفسها ما بتقدر تتواصل مع أجهزة الشركة التانية. من غير ال OSI موديل ما كان ممكن الأجهزة بتاعت اليونكس أو اللينكس تقدر تتواصل مع الأجهزة بتاعت الويندوز أو الماك أو الأجهزة بتاعت التلفون الموجودة الآن. ال OSI موديل بيتكون من 7 طبقات مرمزة عندنا من 1 إلى 7 ومن 7 إلى 1. هي ال Application Layer, Presentation Layer, Session Layer, Transport Layer, Network Layer, Data Link Layer, Physical Layer. إذا عايزين نتذكر الطبقات دي نقول all people seem to need data processing. أي حرف في البداية بيمثل لي اسم لطبقة من الطبقات دي. هي ال A for Application, People, Presentation, Seam, Session وهكذا. ممكن نقسم الطبقات بتاعة ال OSI موديل لقسمين. الجزء العلوي اللي هو الثلاثة طبقات العليا، إذا مسكنا الطبقة السابعة اللي هي الابليكيشن لاير بيتعامل لي مع البرامج. البرزنتيشن لاير بتتعامل لي مع البيانات، التشفير بتاع البيانات. السيشن لاير بتحافظ لي على الخصوصية لكل مستخدم في الجهاز. القسم الثاني الأربع طبقات الدنيا اللي هي من 1 لحد 4: ترانسبورت لاير، نتورك لاير، داتا لينك لاير، فيزيكال لاير. دي في الغالب بتتعامل مع الأجهزة بتاعت الشبكة. إذا مسكنا الترانسبورت لاير اللي هي بتتأكد لي من إنه البيانات وصلت لوجهتها الماشية لها في بروتوكولات معينة زي TCP. بتصحح لي الأخطاء اللي بتحصل إذا في بيانات ما وصلت. ترانسبورت لاير بتعيد إرسالها مرة أخرى. النتورك لاير بلقى فيها الاي بي ادرس. الاي بي ادرس اللي هو بساعد لي البيانات عشان تصل لوجهتها النهائية. الداتا لينك لاير بتجمع لي البيانات مع بعض، تقسمها لي لبايت ولفريمز عشان بعد ذاك تترسل للطرف الآخر. برضه بتتعامل مع الماك ادرس أو بيسموه الفيزيكال ادرس. تكتشف الأخطاء إذا في بيانات ناقصة، بتكتشف البيانات الناقصة لكن ما بتصححها أو ما بتقوم بإعادة إرسالها. مسؤولة عن تصحيح البيانات اللي هي الترانسبورت لاير. الداتا لينك لاير بتكتشف الخطأ. ترانسبورت لاير بتصحح الخطأ. الطبقة الأخيرة اللي هي الفيزيكال لاير بتتعامل لي مع البيتس، مع الأجهزة، مع الكوابل. بعد ما تتحول البيانات لبيتس اللي هي عبارة عن 0 1، الزيرو 1 دي بتتحول لنبضات كهربائية. نيجي ناخد كل طبقة بالتفصيل ونبدأ بالطبقة السابعة الابليكيشن لاير. قلنا الابليكيشن لاير بتتعامل لي مع البرامج الموجودة في الجهاز. ده ما معناها انه لو فتحت ملف بتاع وورد معناه انا خلاص كده بتعامل في الابليكيشن لاير، لا. حتى لو فتحت المتصفح ده ما معناها انه انا بتعامل مع الابليكيشن. اللي هي الابليكيشن لاير بلقى فيها البروتوكولات بتاعت ال HTTP وال FTP وهكذا. مجرد ما اتعامل مع واحد من البروتوكولات دي انا بعد تعاملت مع الابليكيشن لاير. يعني اذا فتحت المتصفح كتبت العنوان بتاع الصفحة اللي انا ماشي لها، مجرد ما ضغطت انتر في اللحظة دي المتصفح بيبدأ يتعامل مع الابليكيشن لاير. عندي البرزنتيشن لاير اللي هي بتتعامل مع البيانات في الغالب، بتحول لي البيانات من شكل لآخر. هي بتترجم البيانات من شكلها العادي إذا كتبت ملف بتاع وورد أو كتبت في المتصفح جملة معينة، بتاخد الجملة المعينة دي بتحولها للآسكي أو لليو تي اف. عندي السيشن لاير. السيشن لاير اللي هي بتحافظ لي على خصوصية كل مستخدم، بتحافظ لي على الجلسة. السيشن لاير بمعنى الجلسة، بيانات كل مستخدم بتكون معزولة من الثاني. كمثال إذا نحن اثنين عن طريق الريموت ديسكتوب كل واحد فينا فاتح صفحته بتاعت الفيسبوك، البيانات حقتي ما بتمشي للشخص الآخر ولا بيانات الشخص الآخر بتجي. يجي للطبقة بتاعت الترانسبورت لاير. من البروتوكولات الموجودة فيها الترانسميشن كنترول بروتوكول TCP، الداتاجرام بروتوكول UDP. اليوزر داتاجرام اللي هو UDP بيرسل البيانات لكن ما من وظيفته انه يتأكد البيانات وصلت ولا ما وصلت. اما TCP لما يرسل بيانات لازم يتأكد انه البيانات وصلت. شوف كيف TCP بيشتغل. TCP بيبدأ حاجة اسمها الهاند شيكينج او الكونكشن اجريمنت او الاتفاقية بتاعت الاتصال. الجهاز المرسل هيرسل طلب بتاع اتصال، الريسيفر هنا حيرسل له الطريقة بتاعت الاتصال بيناتهم. كمثال مثلا السرعة بتاعت البيانات اللي حيتواصلوا بها مع بعض. يقوم الجهاز المرسل بيرد للجهاز المستقبل بعد الرسالة بتاعت الاكنولجمنت دي، بعد البيانات بتبدأ ترسل للجهاز المستقبل. في حاجة مهمة برضو في ال TCP اللي هي مرات بيكون المستقبل ما قادر يستقبل كل التدفق بتاع البيانات اللي واصل له ده. فلما يوصل مرحلة معينة البفر بتاعه اتملى. البفر ده عبارة عن ذاكرة مؤقتة للبيانات قبل ما يحصل لها معالجة. مجرد ما البفر يتملى يقوم بيرسل للمرسل رسالة يقول له ها أقف خلاص، أنا ما حقدر أعالج كل البيانات دي، استنى شوية أعالج البيانات اللي عندي دي بعد ذاك أبدأ أرسل تاني. مجرد ما المستقبل انتهى من معالجة البيانات يدي المرسل معلومة
يقول لي اوكي انا الان جاهز ابدا ارسال البيانات تاني. الحاجه دي بسموها الفلو كنترول. الفلو كنترول ده جزء اساسي من الكونكشن اورينتد او اللي هي اتصال الموثوق. الحاجات التانية مع الفلو كنترول اللي هي السيكونسينج والاكنولجمنت. قلنا البيانات المرسله عن طريق التي سي بي لازم نتاكد انها وصلت للمستقبل. كيف الكلام ده بيحصل؟ المرسل لما يرسل بيانات المستقبل بيعلمه يقول له البيانات وصلت، يرسل باكج تانية المستقبل يعلم يقول البيانات وصلت. لكن لو لاحظنا للطريقة دي تكون بطيئة جدا، المستقبل يعلم المرسل حتى بعد ذاك المرسل يرسل تاني. طيب الحل شنو؟ الحل انه الجهازين اتفقوا على حجم معين من البيانات اللي هو بسموه الويندو سايز. كمثال هنا خلينا نقول عدد من الباكج، لكن في الطبيعة هي حجم بتاع بيانات. إذا قلنا الويندو حجمها 3 باكج، فالمرسل بيرسل 3 باكج. لما انتصل الثلاثة باكج المستقبل بيرسل يقول له اوكي رسل الباكج الرابعة، فبرسل الرابعة والخامسة والسادسة. المستقبل برسل له رسل السابعة. قلنا برضو ان الترانسبورت لاير تتأكد لي من انه البيانات وصلت كلها. اذا في واحدة من الباكج دي ضاعت، كمثال هنا الباكج رقم 5 ضاعت، فبالتالي المستقبل حيرسل للمرسل يقول له انت رسلت 4 و5 و6، انا وصلتني 4 و6 بس. فبيقوم المستقبل برسل للمرسل يقول له رسل لي 5، يقوم المرسل برسل للمستقبل 5، المستقبل برد له اوكي 5 وصلت رسل 7. النتورك لاير بتأكد لي انه البيانات دي تصل بأحسن طريقة ممكنة، والحاجة دي بتحصل في الراوترات. فبتشوف أحسن طريق ممكن توصل به البيانات دي للطرف الآخر، يكون الوصلة ما مزدحمة، ممكن تكون السعة بتاعتها عالية، ممكن تكون الأكثر فيها عدد أجهزة أقل. مثلا ممكن ترسل عن طريق 3 راوترات أحسن من ترسل عن طريق 6 راوترات. لكن إذا كانت ال5 راوترات دي الباندويث بتاع السعة بتاعتها سعة الإرسال عالية، بالتالي ممكن يرسل عن طريق ال5 ما عن طريق الثلاثة، رغم انه الثلاثة اقل ولكن السرعة بتاعتها ابطأ. النتورك لاير دي بتتعامل لي مع نوعين من البيانات المرسلة، ودي من ضمنها بكون البروتوكول بتاع الاي بي اللي هو اللوجيكال ادرس، العنوان بتاع الاي بي. مع البيانات الثانية اللي هي الطريقة بتاعت ارسال البيانات اللي هي الخريطة بتاعت الشبكة. في بروتوكولات بتتعامل مع الحاجة دي اللي هي الخريطة بتاعت الشبكة، عبارة عن جداول موجودة في الراوتر بتوري الراوتر إذا عايز ترسل البيانات للجهاز الفلاني أرسلها عن طريق المنفذ الآتي. كيف الراوتينج تيبل ده شكله كيف؟ إذا مسكنا الخريطة اللي قدامنا دي أو الشبكة اللي قدامنا دي، عندي راوترين، اللي هو الراوتر اللي هنا ده والراوتر اللي هنا متصلين عن طريق الإنترنت. في كل راوتر عنده شبكة متصل بها، شبكة داخلية اللي هي 1، والشبكة الداخلية الثانية اللي هي 3، وبيناتهم الاثنين متصلين بالشبكة 2. كل راوتر من الراوترات دي عنده راوتينج تيبل اللي هو جدول توجيه. جدول التوجيه ده كمثال فيه شنو؟ ما بالضبط فيه البيانات دي، ولكن كمثال إذا مسكنا الجدول ده هنا بيقول إذا عايز تصل للشبكة 2 الأجهزة دي أي جهاز رسل البيانات دي ماشية للشبكة 1، بالتالي الشبكة 1 موجودة وين؟ في الانترفيس، انت دي معناها انترفيس، في الانترفيس S0 اللي هي S0 الموجود هنا ده. والمترك اللي هو بتبعد كم راوتر من هنا، في كم راوتر بيناتهم اللي هي بين الشبكة 3 والشبكة 1 اللي هو في راوتر واحد بيناتهم. إذا في أي باكج ماشية للشبكة 2 لازم تمشي عن طريق الإس اللي هي الشبكة 2 اللي هي الموجودة هنا دي. في كم جهاز بيناتهم؟ صفر، لأنه الشبكة 2 متصلة مباشرة مع الراوتر، ما في أي جهاز بيناتهم. نجي للطبقة اللي بعدها اللي هي الداتا لينك لاير. في الداتا لينك لاير بتتعامل لي في الغالب مع اللان، اللوكال اريا نتورك، اللي هي في الغالب السويتشات بتتعامل مع الداتا لينك لاير. ليه؟ لأنها مسؤولة عن الماك ادريس أو الفيزيكال ادريس. إذا عايز ترسل أي بيانات بتستخدم الماك ادريس أو الفيزيكال ادريس. البيانات دي في كل طبقة من الطبقات عندها اسم مختلف، بتسمى ال PDU لما تجي الترانسبورت لاير، بتسمى السيجمنت لما تجي النتورك لاير، بتسمى الباكج، لما تمشي للداتا لينك لاير بتسمى الفريم، والفيزيكال لاير بتسمى بيتس. الطبقة الأخيرة الفيزيكال لاير ذكرنا إنها بتتعامل لي مع البيتس اللي هي 0 1. ضربنا مثل في المحاضرة السابقة بالموريس كود وبالاسكي كود وكده، بتحول لي البيانات ل 0 1. 0 1 اللي هي بتبقى لي بعد ذاك عبارة عن نبضات كهربائية، إذا في 0 معناها ما في كهرباء، إذا في 1 في كهرباء. ده كله ما يختص بمحاضرة الليلة. ما تنسوا اللايك والسبسكرايب عشان يصلكم الجديد، وفي أمان الله.